السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله على قناتكم التعليمية علي إدوكاسيون. في لي فيديو اللي قبل شفت معاكم واحد دوز ايبيزود في الوورد، ان شاء الله غادي تكون ليبيزود الثالثة. في ليبيزود اللي قبل يعني شفنا هاد لونغلي اكوي، يعني وشرحنا هاد لي جروب وهاد لي فونكسيون ولا لي كاركتيرستيك اللي كيعطيونا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لونغليت انسيرسيون، واحد لونغليت اللي هي مهمه بزاف يعني، وهي فاش خصكم تركزوا مزيان حيتاش فيها شويه ديال الصعوبه. وغادي نشوفوا كاع هاد لي جروب اللي فيها واهم الخصائص اللي كاينين في هاد لونغليت انسيرسيون ولا لي موديفيكاسيون. اذن اول موديفيكاسيون نقدر نزيدها بهاد لونغليت انسيرسيون هي باج دو غارد، هي واحد الصوره ديال الغلاف. باغ اكزومبل باغي نقاد واحد لو بروجي، تعطيني هنا هاد الصوره ديال الغلاف ولا باج دو غارد يعني واجده، يعني غادي ندير غير الموديفيكاسيون. سي باغ اكزومبل غنكليكي على هاد الباج دو غارد، غادي يعطيها ليا في الصفحه الاولى ولا في لاباج فين درت يعني لا سوري فين درت يعني غادي نكتبو هنا باغ اكزومبل فورماسيون وورد باغ اكزومبل، ولا هنا غادي ندير لاني 2021 سي سا اكسيتيرا. يعني هنا عندنا لي موديفيكاسيون كيكونوا بليزيور موديفيكاسيون لتحت، يعني غادي تزيد العنوان ولا تقدر تحيد شي حاجه دات دو نيسونس اكسيتيرا. اذا نرجعوا بالنسبه لهاد الباج دو كارد يعني واضحه. بالنسبه لهاد الموديفيكاسيون اخرى هي باج فيرج، يعني غادي ندير واحد لاباج، يعني نزيد واحد لاباج خاويه الفوق باغ اكزومبل هنا، يعني غادي تهبط لي هاد لو تكست لتحت وغادي يعطيني واحد لاباج خاويه، يعني هادي مهمه بزاف. غنرجعو لو تكست، وهنا باغ اكزومبل غادي نرجع هاد سميتو، غادي ندير صوت يعني تكون عندي واحد لاباج لتحت، تزاد ليا واحد لاباج واحد اخرى، باغي نزيد واحد لاباج لتحت نفس لا ميم شوز. وهنا عندنا طابلو، هنا لو جروب طابلو، يعني غادي نزيد واحد لو طابلو، يعني هنا كتحكموا في لو طابلو. مشيت ندير لا سوري في البلاصه اللي غادي ندير فيها لو طابلو، وغادي نتحكم. عندي هنا مثلا واحد الكولون ولا 3 كولون و 5 ديال لي لين، ولا كاين واحد لا ميثود احسن، يعني كتحكموا هنايا مثلا لي كولون يعني الاعمده غادي يكون عندنا مثلا 6، وغادي ندير هنا لي لين غادي ندير مثلا 3، غادي ندير اوكي، يعني غادي تافيشي ليا اوتوماتيكمون هاد لو طابلو. يعني اون فوا اي حاجه تنزيدها في هاد لونغليت انسيرسيون تعطيني واحد الفورما ولا لوتي دو طابلو ولا لوتي دو اي حاجه، يعني زدها تعطيني باش نتحكم في هذاك لو طابلو في ديك لا فونكسيون اللي زدت. دونك باش باغ اكزومبل هاد لو طابلو باغيش نتحكم، نقدر نزيد هنا يعني نزيد في هاد الخانه ولا يعني غادي تعرفوا عليهم نتوما. ولا باغ اكزومبل غادي نبدل لا كولور لهاد لهاد الخانه هادي باغ اكزومبل، ولا هاد لا لين كامل يعني يكفي. غادي ندير سيليكسيوني لهاد لا لين وغادي نبدل ليه لا كولور، مثلا غادي ندير بلو ولا فير اكسيتيرا. يعني كتحكموا في داك اون فوا تكليكي على لو طابلو تطلع لك هاد لا فونيتر هادي ديسبوزيسيون، عندك هنا كرياسيون يعني تتحكم. يعني عندنا دي موديفيكاسيون لي ستيل دي طابلو يعني واجدين، يعني تبدل هنا مثلا بلو ولا نزيدو واحد اخرين هنايا باغ اكزومبل. قلنا هادشي اكتشفوه نتوما. عندنا هنا ايماج، باغي ندير واحد لانسيرسيون ولا انسيري واحد ليماج باغ اكزومبل. هنايا غادي نانسيري واحد ليماج، يعني اون فوا تكليكي على ايماج انسيري ايماج تيعطيني هاد لي دوكومون اللي عندي باش ناخذ ليماج فين الدوسي اللي كاينه فيه ليماج. سومبل نديرو انسيري، نكليكي على هاد ليماج وغندير انسيري، غادي تافيشا ليا ليماج ديك لاطاي، وكنتحكم هنا في ليماج باغ اكزومبل والديسبوزيسيون ديالها اكسيتيرا. اذا
كما قلت لكم اون فوا تنزيد شي حاجه في هذا لونغلي انسيرسيون تطلع ليا الفورما ديالها، يعني غادي تحكموا هنا في الفورما ديال ليماج، هنا الاطار ديالها باغ اكزومبل على هذا الشكل اكسيتيرا. نرجعوا نشوفوا واحد الفونكسيون واحده اخرى ولا واحد الخاصيه مواليه. اذا عندنا هنا انسيرسيون، هنا ايماج اون لين، يعني هذه غادي تخصكم يعني تكون داخل باغ اكزومبل باغي تهز شي تصويره من شي موقع، يعني غادي تكون مكونيكتي بالكونيكسيون وغادي تهز فوتو اون لين. وهنا عندنا هاد لي فورما، يعني هادو يعني بغيت نزيد واحد لو سامبول بحال هكا، واحد الفورما بحال هادي باغ اكزومبل مستطيل، تنكليكي تزيد لي هاد المستطيل باغ اكزومبل، تنتحكم يعني تطلع لينا ديما هاد لوتي دو ديزاين. ولا غادي نديرو باغ اكزومبل واحد السمارت، هادي خاصه بالخطاطات، الا بغيت نزيد واحد الخطاطه يعني خطاطه كما كانت، يعني هنا لي ستيل ديال الخطاطات تعطيهم لي كاملين. الا غتزيد هاد الخطاطه باغ اكزومبل غدير اوكي كونفيرمي، غادي يطلع لك هاد الخطاطه باغ اكزومبل الناس اللي تيقادو شي نمسحو هادي، وكتحكم كتكتب يعني اي حاجه بغيتي هنا في هاد يعني واجدين هاد الخطاطات هادو. إذا نشوفو فونكسيون أخرى، هنا عندنا غرافيك، إلا بغيتي تزيد واحد لو غرافيك غادي تزيد واحد لو غرافيك، يعني نتا غادي تختار النوع ديال لو غرافيك اللي بغيتي، غدير لو غرافيك تيطلع لك هنا وغدير اوكي، غيتافيش ليك لو غرافيك اوتوماتيكمون. نتسناو شويه. إذا هذا هو لو غرافيك اللي زدنا. هنا عطيك لي الفورما ديال لو غرافيك و لي كولور، كتحكم في كاع لي في لي موديفيكاسيون ديالو. هنا كابتور، يعني الا بغيتي تصور هذا السطح ديال هذا الوورد باغ اكزومبل هاد لاباج في الوورد، يعني اون فوا تكليكي على هادي وتكليكي عليها دوبل كليك غادي تصور لك هاد لاباج من الوورد، غادي تدخل لك الجاليري ديال لو بيسي. نشوفوا فونكسيون اخرى اللي مهمين، يعني هنا عندنا هاد لو كومونتير باغ اكزومبل باغي نحط واحد العلامه ولا واحد الكومونتير قدام هاد انتروداكسيون، غادي نجي غادي نكليكي هنا وغادي ندير كومونتير وغادي يعطيني نكتب داك لو كومونتير هنا، يعني هادي تجربوها، يعني غادي نكتب هاد لو كومونتير هنا اون فوا يعني تنشوف هاد الانتروداكسيون باغ اكزومبل هاد لا ديفينيسيون، نكتب مثلا واحد لا ديفينيسيون هنا تطلع ليا مباشره هنا في هاد لو كومونتير. نشوفوا هاد لونتيت، عندنا هاد لونتيت اوسي مهمه بزاف، يعني باغي نكتب واحد الحاجه في لونتيت ديال هاد لاباج هادي، اون فوا تنكليكي عليها تيعطيني هنا ندير موديفيكاسيون، تنمسح هادي وتنكتب باغ اكزومبل 2021 وانا غادي نكتب مثلا العنوان ديال هاد البحث فورماسيون اكسيتيرا. اذا وغنكتب هنا اون فوا تنسالي يعني هاد لي موديفيكاسيون اللي غندير، وكتحكم حتى في الفورما ديال هاد لي موديفيكاسيون، مثلا الكولور مثلا نرجعو باغ اكزومبل هكا، ولا يعني تندير لي موديفيكاسيون اللي بغيت. اون فوا تنسالي تنكليكي هنا دبل كليك، يعني تتبقى ليا هاد الموديفيكاسيون تاع هنايا يعني زدتها. إلا نرجعو نشوفو فونكسيون اخرى لا كاركتيرستيك واحدة اخرى، يعني انسيرسيون، وهنايا بي دو باج غادي لتحت، يعني الا بغيت نزيد هاد نفس اون تيت الفوق، وهنا بي يعني لتحت ديال هاد لاباج غادي نزيد هاد لي موديفيكاسيون باغ اكزومبل. وهنا النوميرو ديال لاباج غادي تزيدو النوميرو ديال لاباج، قال لك هنا فين غادي دير النوميرو ديال لاباج، واش هوط واش الفوق ولا لتحت، تعطيك هنا ديجا كاينين، يعني غادي نديرو لتحت غادي ندير هادي، يعني تطلع ليا وغنكليكي صافي تكون عندي هاد التقييم ديال لاباج ديال لي باج. اذا فونكسيون واحده اخرى اللي غادي نشوفوها هاد ليكواسيون، باغ اكزومبل باغي تزيد واحد ليكواسيون ماتيماتيك وغادي ندير عليها الموديفيكاسيون، يعني غادي نزيدها وغادي ندير موديفيكاسيون هنايا غنبدل اي رقم بغيت. وعندنا اوسي هنايا غادي نزيدو واحد لو سامبول، الا بغينا نزيدو واحد لو سامبول مونيتير بحال باغ اكزومبل بيتا ولا اكبر او يساوي اكسيتيرا.
اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. الله يوفق الجميع ان شاء الله.